السلام عليكم. اليوم رجعنا لكم فيديو شلون تجيب بالأحياء الصف الثالث متوسط 70 درجة. أولا عندك الرسومات 20 درجة نزلت لكم اياهن، المقارنات هم نزلت لكم اياهن 10 درجات، زائدا حفظ السبب المرض 10 درجات، عدد مزايا 10 درجات، وظيفة 10 درجات، مواقع 10 درجات، علل 10 درجات، عرف 10 درجات، املأ الفراغات 10 درجات، أعراض الأمراض 10 درجات، الوقاية من المرض 10 درجات، صف ما يأتي 10 درجات، من يتركب 10 درجات، عدد الوظائف 10 درجات فقط، لأن تضمن لك 70 درجة فقط. ركز على ذن المواضيع، شي ذن المواضيع ركز عليهن قد ما تقدر، قد ما تقدر ركز عليهن. إن شاء الله بالتوفيق للجميع يا رب.